شهاب اليوم العباد يقولوا شبيه بو رحمه غايب، يعني ما ياخذ فلوس ولا سكتوه ولا فما تهديدات. فما غموض كبيرة ياسر بالنسبة للقضية نتاعها، غموض كبير. جاني شيك تدافع تاكلوا ماكله هذاك تتفتقوا من بعض، مش نقسم بالله العظيم نقسم بالله العظيم نقسم بالله العظيم. بنتي يلزمني الحقيقة نعرفها مهما كان الثمن.